الا عندك انترنت نجمع ثلاثة وكتعرف دير copier coller، نسخ لصق في تليفونك، وكتعرف installer l'application تاع ChatGPT، راه غادي نوريك واحد الطريقة اللي بها غتصور اكثر من 10000 درهم ولا 1000 اورو في الشهر. هاد الطريقة هادي ما خصك لا اشتراكات في ChatGPT Plus، ما خصكش فلوس، ما خصكش معارف، ما خصكش خبره ولا لغات ولا شي حاجه، خصك غير العقل وشوية الصبر. لو بغيتي تعرف كيفاش، دير like للفيديو، follow ولا subscribe، ويلا نبداو. مورا هاد الفيديو هادي ما غاديش يبقى عندك عذر علاش انت ما خدامش en ligne وكتصور فلوس au moins باش تعيش من الانترنت. القضية وما فيها، كاينين ناس مغاربة اللي مغاربة ما عندهمش niveau académique واعر وما عندهمش فلوس ولا معارف ولا شي حاجه، خدامين غير بقضيه copy paste، copier coller ولا نسخ لصق في des websites بحال workana.com، legiit.com، peopleperhour.com. هاد ال websites هادو ما معروفينش بزاف، اغلبية فيكم غيكون اول مرة سمع بهم، وهما les websites نتاع ال freelancing اللي ما فيهمش بزاف الناس نتاع الهنود ونتاع البنغلاديش ونتاع الاندونيسيين، حيت هادوك الناس في جنوب شرق اسيا هما اللي تيطيحوا الثمن في هادشي نتاع ال freelancing. ولكن في المقابل راه الناس اللي كيطيحوا الثمن راه العالم كله هو عارفهم، راه حتى la qualité نتاع ال service اللي كي provide يو راها ميته. الناس ديالنا المغاربة وغيرهم اللي خدامين في هاد ال website هادو راه كتلقاهم كيمشيو كيقادو واحد ال profil في هاد les comptes هادو، تيديروا بلا هما تيبيعوا ال service نتاع ال translation و تيقلبوا على des offers في اي plateforme. كتقاد profil، باش تقاد profil تمشي تدير sign up، تدير سميتك، تدير l'email، تدير نمرة التليفون، تيجيك واحد ال message ت vérifier، تمشي ل offers ولا jobs في la plateforme، كتهز l'offre، كتصيفط لبنادم تقول ليه راه je suis intéressé، راه مهتم، راه interested. الى عطاك l'offre راه كتمشي كدير copy لهداك النص اللي بغاك ترجمو ليه، وكتمشي ل ChatGPT كتقول ليه راني خدام في ال website الفلاني، ترجم ليا هادي و vérifie ليا. بحال حتى ال prompt راه خصك تعرف شنو تقول ليه. عطية ال texte، تقول ليه ترجم ليا هادي، راه بغيتو ال website نتاع workana.com ولا legiit.com ولا PeoplePerHour. وراه كاينين بزاف des websites جداد اللي فيهم commission واعرة وما فيهمش بزاف المنافسه. ChatGPT غير النسخة نتاع فابور، ولا كاينين des serveurs نتاع AI فابور وحدين اخرين بحال DeepSeek، بحال جوجل Gemini، بحال Microsoft Copilot. هادو كلهم يقدروا يترجموا هاد ال texte. كدير copy، كتمشي كتصيفطو لل client وكتخلص. في الاول غيخصك شوية الصبر، غيخصك long terme، غيخصك النفس الطويل، وغيخصك الاستمرارية الا بقيتي في اللعبه. وباش تقاد profil راه ساهله، وباش تقاد هذيك ال bio ديالك ولا l'introduction ديالك ولا ورقة تعريفية عليك، راه غتمشي ل ChatGPT براسو تقول ليه راه انا سميتي سعيد، راه في راس مثلا في عمري كذا وكذا، راه ما عنديش تجربه، ولكن عطيني واحد التقديم ولا واحد l'introduction ولا واحد ال description اللي غت attirer les clients، نقادها نحطها في ال profil ديالي. ChatGPT كيتكلف ليك كلشي، كيعطيك ال bio ولا l'introduction لراسك، تيعطيك les techniques باش تقنع الناس، وتيعطيك les translations. Ce qui fait غدير copy paste. الا شفتي compte بحال هذا، الناس خدامين 95 دولار للساعه، 950 درهم. بحال هاد السيدة هادي راه غير 10 سوايع في الشهر راه هي وصلت ل 1000 اورو اللي هي 10000 درهم. هاد السيدة هادي كتبان محجبه، راه من اندونيسيا ولا ماليزيا ولا ما تعرف، راه حتى هي خدامه وخدمات، شوف شحال من jobs عندها. Ce qui fait راه هنا باقي l'opportunité، وكل واحد خصنا نبغيو، الا بغينا وتنحاولوا راه غادي نوصلوا. ملي بقيتي معايا حتى الاخر، غادي نعطيك واحد l'astuce واعره، هي باش الهنود والبنغلاديش والباكستانيين شادين هادوك les plateformes نتاع Upwork و Fiverr. علاش ما هضرتش عليهم؟ حيت فيهم واحد المنافسة بزاف، وكاينين الناس جنوب شرق اسيا ولا نتاع جنوب اسيا بالضبط تيديروا فلوس كثيرة تما وعندهم واحد الهيمنه. علاش؟ غادي نعطيك واحد ال petite astuce باش تبدا. الا انت يلاه بغيتي تقول بسم الله وما عندكش les références، ما عندكش jobs، فاش تدخل لل profil ديالك تلقاو راه يلاه بادي، راه صفر jobs، راه ما عمرك خدمتي كاع، ما عمر عندك حتى شي expérience كانت هنا، غتشوف شي واحد من المعارف ومن الاصدقاء غادي يدخل وغيقاد compte حتى هو، ولكن هو ما غاديش يقاد كان freelancer بحالك، هو غادي يقاد بحال recruiter، زعما راه هو راه تيقلب على des freelancers. هو غادي يدير واحد job، واحد الخدمه، بلا راه خصو مثلا ترجمه ولا خصو شي service واحد اخر. حنا في هذا الفيديو هادي تنهضروا على الترجمه. غادي يقاد واحد l'offre بلا تيقلب على des freelancers وغادي يدير واحد الثمن رمزي. انت غادي تصيفط ليه، غادي يعطيك هذيك الخدمة هذيك وغادي تخلص انت ال plateforme، ولا plateforme غتشد ال commission ديالها وغتخلصو هو. من هنا غيكون عندك واحد ال référence في ال profil ديالك وغيكون عندك واحد l'historique. من هاد l'expérience مع صاحبك اللي كتعرفو غتشوف، غتبدا تعلم كيفاش ال plateforme خدامه، غتبدا تعرف كيفاش تصيفط البنادم ولا ال client عفوا، غتبدا تعرف الثمن وفين تلقى les jobs وكاع الحوايج اللي غيخصوك باش تتعامل مع ال clients اللي هما حقيقيين. هاد الطريقة هذه ماشي كتنصب بها الناس ولا شي حاجه، ولكن كتبدا كتدرب على les plateformes كيفاش دير ليهم. حاجة مهمة واحدة اخرى هي ما تشتتش طاقتك ما بين ثلاثة ولا اربعة les plateformes. حاول تقاد compte في plateforme وحده وحاول تركز عليها ودير publicité لراسك في story نتاع واتساب وفيسبوك وانستغرام وهكا باش الناس يعرفوك راه كاين. الا عجبتك هذا الفيديو الصغيرة وعجبك هذا المحتوى الهادف، دير like ودير subscribe، partager مع شي واحد اللي غادي يتعلم حتى هو وغادي يستافد، ونتشوفوا في فيديو واحد اخر. الا بغيتي تدخل عندي ال store نتاع جمرود، المنتوجات الرقمية في المجالات اللي كنعرف فيهم، l'e-commerce ولا المحتوى، غتدخل للرابط الاول في ال description ولا التعليق الاول في فيسبوك، ونشوفوا في فيديو واحد اخر. حظ موفق للجميع.